السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوغ كيف ما وعدتكم اليوم جيت نتكلم لكم على المشكل الازلي والابدي اللي عند كاع الاباء والامهات ديال وليداتهم اللي ما كيبغيوش ياكلوا. الوغ هذا المشكل هذا كيعانيو منه بزاف ديال الاباء والامهات. مزيان. الوغ اول حاجه غادي نهضروا عليها، انا متاكده بان كاع الاباء والامهات كيقلبوا في الانترنت يعني كيقلبوا على حلول باش وليداتهم يبداو ياكلوا. اول حاجه خصني نسول راسي علاش الاطفال ما كيبغيوش ياكلوا معذبيننا. انا كنشوف اباء وامهات وكنعاينهم وكنشوفهم تقريبا يوميا. هذا هو الشغل الشاغل ديال الاباء والامهات. ولدي ما كياكلش، بنتي ما كتاكلش، كيدخلوا في مفاوضات مع الطفل. مفاوضات بمعنى الا كليتي غنكافئك، الا ما كليتيش غادي نعاقبك. كاين اباء اللي كيشعلوا لوالديهم التلفازه، كاين اللي كيعطوهم التليفون التابلت، يعني سوا ديزون كيلهيوهم باش انهم ياكلوا. كاين بزاف ديال السلوكات اللي كيتبناوها الاباء على الله الطفل ديالهم ياكل لهم شي القيمات. الوغ قبل ما نعرفوا واش هذا السلوك اللي كيتبناوه الاباء واش هو سلوك خاطئ او لا صحيح، كيف ما قلت لكم نطرحوا بعدا اولا السؤال ديال علاش الاطفال ديالنا ما كيبغيوش ياكلوا. خصنا نعرفوا بان الطفل كيمر في الحياه ديالو غالبا ما بين سن عام ونص الى حتى لسن 4 سنين بواحد الفتره ديال كنقولوا لها حنا لا فاز دو نو، يعني واحد الفتره ديال لا اي حاجه يقول لها لا، واخا من بينها الماكله. داكوغ، هاد الفتره هي فتره نمو طبيعيه جدا. النمو البسيكولوجي ديال الطفل هي طبيعيه جدا هاد الفتره، واللي فيها كيكون الشخصيه ديالو. داكوغ، دونك لو فات انه الطفل ديالنا يقول لنا لا ما بغيتش ناكل، دونك راه كيفرض واحد النوع ديال واحد يعني الشخصيه ديالو. خاصني نحترم داك لا. داكوغ، ما نبزتش عليه، ما نعاقبوش لانه قال لا ما بغيتش ناكل. داكوغ، دونك خصنا نفهموا هذا الامر بان هذاك الرفض ديال الطفل راه يفي بارتي من التطور البسيكولوجي الطبيعي ديالو. داكوغ، انا دابا ما بغيتكمش تطرحوا عليا اسئله، ما بغيتكمش يعني ديروا شي تعاليق، ولكن بغيتكم تركزوا معايا لان هذا المشكل هذا كيعانيو منه جميع الاباء والامهات عبر العالم. يعني راه ماشي غير في المغرب او لا يعني عبر العالم هذا المشكل هذا كيعانيو منه الاباء والامهات. طيب، الوغ المشكل الثاني او الحاجه الثانيه علاش الطفل كيرفض ياكل هي انه كيخاف من دي زاليمون جداد. داكوغ، يعني منين غادي نقترح عليه مثلا خيزو كان كياكلوا واقيلا دي بيوري مثلا، كنت كنطحنوا له اولا كنعطيه له في لاصوب، دابا عطيتو له طريفات. الوغ بالنسبه ليه هادوك الطريفات ديال خيزو جداد، دونك يقدر الطفل يخاف من داك خيزو. دونك كردة فعل غادي يرفض هذيك الماكله هذه اولا داك خيزو. وإلا قلت خيزو يعني غير عطيت مثال، يعني ممكن انه يرفض لك بزاف ديال لي زاليمون جداد عليه، يا اما في البنيه ديالهم، يا اما في الشكل ديالهم، يا اما في المذاق ديالهم. دونك غادي يرفضهم، وهذا طبيعي جدا. حنا كنسميوها بالفرنسيه لا نيوفوبي. داكوغ، يعني الطفل كيخاف من هاد لي زاليمون جداد. وهاد لا نيوفوبيا اولا هاد الخوف هذا ممكن يستمر واحد المده طويله، تقدر تراوح حتى ل3 سنين 5 سنين. خصنا نتقبلوها جدا، وهذا لا يعني بان اي اليمون ما بغاش الطفل اننا غادي نديرو في راسنا بان هذاك الاليمون ما بغاش بور توت لا في. لا،
داكوغ. دونك الله يعطيكم الستر. كيف ما قلت لكم حنا دابا حاليا حنا كنجاوبوا على السؤال ديال علاش الطفل ما كيبغيش ياكل. دونك اولا قلت بانه كيمر بواحد المرحله ديال تكوين الشخصيه، ولانه كيقول بان ما باغيش، لا ما بغيتش ناكل، دونك هذه داخله في تكوين شخصيته. داكوغ. ثاني حاجه هي لا نيوفوبي او الخوف من لي زاليمون او الماكله جديده عليه، مازال ما متقبلهاش، مازال ما بدخلهاش في الدماغ ديالو بانه غياكلها، ودائما كيبقى يحس بانه غادي ياكل بحال مثلا غادي ياكل شي حاجه مخيفه، يعني بحال الا حطيتي له الجراد مثلا غادي يخاف من داك الجراده، غادي ينفر منها. دونك خصنا نتفهموا هذا الامر هذا. طيب ثالث حاجه هي اننا خصنا نقلبوا اولا على شي ان ايفينمون بسيكو افيكتيف دايز في العائله، يعني واحد الاضطراب نفسي اللي يقدر يكون السبب ديالو شي حدث عندنا في العائله، مثلا شي حد عزيز على الطفل مات لا قدر الله، او لا شي مولود جديد تزاد في العائله، ودونك هو كان كيحس براسو هو الامير في الدار، هو بوحدو اللي كاين، وكاع لاتونسيون موجهه ليه، فجا واحد اخر اللي غادي يشاركو، دونك رده فعل يقدر ينفر الماكله وما يبغيش ياكل. دونك هذا شيء طبيعي كرده فعل الطفل في هذه الحاله هذه. دونك خصنا نتفهموا هذا الامر هذا بان كاين عامل نفسي اللي يقدر ياثر، او لا ان ايفينمون اللي يقدر ياثر على النفسيه ديال الطفل ويرفض الماكله. دونك هادو هما اكبر الاسباب علاش الطفل كيرفض لنا الاكل. داكوغ. الوغ دابا غادي نجاوبوا على سؤال ثاني اللي هو شنو مخوفكم، شنو المشكل عندكم نتوما كاباء. دابا انا كان نبين بان الطفل اولا كنعطي كنعطيه كنشرح السبب علاش كيرفض الاكل، وفي نفس الوقت كنسولكم كاباء شنو اللي مقلقكم في هذا المشكل هذا، شنو اللي مقلقكم. سمحوا لي عندي واحد تشويش. دونك هنا نبغيكم تجاوبوني شنو اللي مقلقكم، علاش وليداتكم ما كياكلوش. سمحوا لي كان عندي شي تشويش. الوغ قلنا فين كنا؟ كنا في السؤال ديال شنو اللي مقلقكم، علاش متوترين، علاش معصبين، علاش هذا الامر تيلما كياخذ واحد الحجم من واحد الطاقه من الدماغ ديالكم ومن الجسم ديالكم، ان معيشكم في الستريس اليومي. وانا هادشي كنتحسو عند الاباء. مناش خايفين من لي كارونس، يعني من نقصان ان الطفل يكون عنده نقص في شي ماده في الجسم ديالو. مثلا كاين بزاف ديال الامهات كتجي كتقول لي الطفل ديالي عنده فقر الدم، متاكده بان عنده فقر الدم. اييه كيفاش عرفتيها لالا؟ ما فهمتش كيفاش كتحسوا هذا الامر. دونك كاين اباء اللي متاكدين بان الطفل ديالهم عندهم نقص، علاش؟ حيت ما كياكلش مزيان. دونك هذا تخوف من الاباء. كاين اباء اللي كيتخوفوا من العادات السيئه للاكل عند الطفل، كيقول لك انا خايف من بعد يتعود على هاد الماكله ما كياكلش، او الماكله القبيحه يقدر ياكلها لي في الزنقه. دونك كاين بزاف ديال التخوفات عند الاباء، وهذا الشيء كيشكل لكم، انا على يقين كيشكل لكم اضطراب داخل الاسره ديالكم وستريس، وهذا الشيء غالبا كيعيشوه الامهات اكثر من الاباء. دونك شنو نقول لكم، هذا الشيء غير مبرر. داكوغ. علاش؟ لانكم ما عطينش واحد لا ديستانس بينكم وبين الطفل، ما فاهمينوش. اولا ما فاهمينش الشخصيه ديال الطفل، وما فاهمينوش علاش كيرفض. دونك نتوما كردة فعل باغيين تفرضوا الكلمه ديالكم، خصك تاكل باش تكبر. هادشي ماشي صحيح. الوغ دابا ندوزو للحل. شنو الحل؟ داكوغ. الوغ الحل ماشي سحري. الحل هو اون موديفيكاسيون في الكومبورتمون ديالنا، يعني حنا خصنا ننطلقوا من ريوسنا.
داكوغ. وهنا كنقول بان الاباء كنقول لهم راه الديفو ماشي في الطفل، راه الديفو فيكم. الخلل كاين في الاباء وفي الامهات، داكوغ، لانهم كيعيشوا ستريس، كيعيشوا الضغط، كيعيشوا التوتر، وداك التوتر كيسقطوه على الاطفال ديالهم، داكوغ. وكردة فعل الطفل باغي يفرض الشخصيه ديالو، داكوغ، ويقدر انه يعتبر هذيك الماكله عقوبه، دونك غيزيد يرفض. فاحنا خاصنا نلقاو دي زاستوس ولا حلول باش اننا نانسيتيو لي زانفون ديالنا انهم ياكلوا، داكوغ. اول حاجه هي انني خصني نتاكد بان الطفل ديالي ما كيعاني من حتى مشكل صحي، داكوغ، لانني انا دابا كنهضر على الاطفال اللي الحمد لله في صحه جيده، ما كيعانيوش من مشاكل صحيه اللي ممكن انها تكون السبب في فقدان الشهيه ديالهم، وانما كنهضر على الاطفال اللي بصحه جيده الحمد لله، والنمو ديالهم مزيان وما عندهم حتى شي مشكل. لذلك على كل اب او ام كيقول لي راه ولدي ما كياكلش، كنقول له صبر هدا، ما نهضرش معاك حتى نشوف النمو ديالو. ملي كنهضر على النمو يعني الوزن والطول، داكوغ. الوغ ملي كيكون الوزن والطول مزيانين سا مغاسور، نرتاح نفسيا. ديجا نفسيا خصني نقول صافي، دونك ديجا افيك لو بو كيل مانج، داك الشويه اللي كياكل الطفل ديالي راه الحمد لله الطول ديالو مزيان، الوزن ديالو مزيان، ولا يقدر يكون الوزن ناقص شي شويه بواحد كيلو 2 كيلو، سي با غراف، سي با ميشون، داكوغ. دونك اول حاجه خاصني نعرف الوزن ديال ولدي والطول ديال ولدي باش نتاكد بان الحمد لله النمو ديالو راه مزيان، وبان هاد النقص في الاكل اللي عنده راه ما مأثرلوش على النمو ديالو. الوغ منين كنقول هاد الهضره هادي ديال النمو، نبغي نوريكم واحد لي كورب اللي من بعد هما لي كورب دو كرواسانس اللي خص يكونوا عند كل طفل، يعني مع البيدياتر اللي متبع معاه. كل طفل خاص يكون عنده اون كورب دو كرواسانس، واللي من بعد غادي نصورها وغادي نبوستيها لكم في على الصفحه، وخاصها تكون عندكم باش تعرفوا تقارنوا يعني لا تاي ولو بوا ديال وليداتكم، واش راهم مزيانين وغاديين في الاتجاه الصحيح اولا كاين شي نقص، وهنا اللي خاصني نكونسلتي ونمشي عند الطبيب. الوغ بحال مثلا هادي سي اون كورب ديال طفله، سمحوا لي تخبع السميه. دونك هادي سي اون كورب ديال واحد الطفله اللي الحمد لله الوزن ديالها والطول ديالها مزيانين كيف ما كتشوفوا. هاد لا كورب الصفراء هي لا كورب ديال الطول، وخصها تكون هي هادي لا نورمال يعني لا موين، وهادي ديال الوزن. فهنا عندي الوزن ديالها هو والطول ديالها مزيانين، يعني جايين على هذيك الخط الاصفر. مع العلم ان امها جابتها لي وقالت لي بنتي ما كتاكلش على هذا المشكل هذا، قالت لك ما كتاكلش وصفراء وما كتزيدش في الوزن. دونك هاد الجمله هذه كتبقى نسبيه، ما كتاكلش وما كتزيدش في الوزن هي نسبيه. كل طفل وكل اب وكل ام كتشوف ولدها صغير ما كيزيدش، وهذا الامر هذه وهذه الفكره هذه كيزيدوا يرسخوها لها العائله. ولدك ضعيف وبنتك ما كتزيدش يعني ديجا حتى الميليو الخارجي كيأثر على داك الام او الاب وكيعيشوهم في القلق وفي الستريس. دونك الله يعطيكم الستر، هذا الشيء ما خصوش يكون. دونك هذه كيف ما قلت لكم سي اون كورب دو كرواسانس ديال بنت، يعني الا لقينا لو بوا ديالها او لا فوالا لو بوا من هنا، لقينا لو بوا ديالها تحت هاد لا كورب الصفراء غادي نقولوا بانها ناقصه. الا لقيناها فوق منها راها زايده، وكذلك بالنسبه للوزن بالنسبه للطول عفوا، الا لقيناها من تحت هذيك الخط الاصفر غادي يكون ناقص، ولا لقيناها الفوق غادي تكون زايده. دونك بهاد لا كورب هذه كنعرفوا لا كرواسانس او النمو ديال الطفل واش مزيان ولا ما مزيانش. كيف ما كتشوفوا هذا مبيان داكوغ اللي كيف ما يعني على حسب السن ديال الطفل كنشوفوا عام فوالا الا كان كيبان لكم عام عامين 3 سنين وحنا غاديين حتى ل 18 عام، وحنا غاديين كنشوفوا الطول اولا الوزن على حسب هذا، وكنسقطوا داك النقطه اللي لقينا فيها
بحال دابا هذه طفله عندها 6 سنين و9 شهور داكوغ، وعندها في الوزن 21 كيلو، دونك ممتاز جدا بالنسبه للسن ديالها. كذلك بالنسبه للطول عندها 117 سنتيمتر، دونك مزيان بزاف بالنسبه للسن ديالها. دونك هذه سي اون كورب ديال بنت، وهذه سي اون كورب ديال ولد. دونك من بعد غادي نحطها لكم باش تعرفوا الوزن والطول ديال الطفل ديالكم واش مزيانين بالنسبه للسن ديالو، والنمو ديالهم واش مزيان. الوغ ديجا منين كيكون الوزن والطول مزيان كيف ما قلت لكم كان ما كيبقاش عندي داك التوتر، وكنقول بان ديجا الحمد لله النمو ديال الطفل ديالي ما فيه حتى شي مشكل. الوغ هذه اولا. ثاني حاجه كنشوف لو طون ديال الطفل ديالي، يعني واش ماشي اللون ديال الطفل ديالي واش ماشي شاحب داكوغ. سمحوا لي راني كنخلط شويه العرنسيه العربيه والفرنسي. دونك واش الوجه ديال الطفل ديالي ماشي شاحب. ثالث حاجه كنقلب على لاكتيفيتي ديال الطفل ديالي اولا الحركيه ديال الطفل ديالي مزيان، ما عنده يعني ما كيسخفش ما كيعياش، كيلعب مزيان، يدير يعني كيدير لي زاكتيفيتي مزيان، ما كاين حتى شي مشكل. الوغ الا كان عندي هاد 3 العناصر مزيانين ما فيهم حتى مشكل، نتكالما صافي، نتكالما ما نبقاش نستريسي وندير قصه كبيره ونهول الامر داكوغ. النمو يكون مزيان، لو طون اولا اللون ديال الطفل ديال ولدي يكون مزيان، ثم الحركيه ديال الطفل ديالي تكون مزيانه. الا كانوا هاد 3 الحوايج مزيانين ما نخاف ما ندهش وما نتخلعش داكوغ بيان. دونك كيف ما قلنا يفو سو ديستريسي، خصني ناكد على هذا الامر هذا، حيتاش المشكل كيف ما قلت لكم في الوالدين ماشي في الاطفال. كيعيشوا التوتر سواء هما الرسوم اولا كاين عنصر خارجي، عائله، الجده الجد كيجيو هاد الولد ديالك ما كيكبرش، ما كياكلش مزيان، ما مهلياش فيه، ما كتغديش، ما كديريش، والام مسكينه كتخزن داكشي في الداخل ديالها وكتبقى ترد على قلبها، وكيجيها التوتر ويقدر يجيها انهيار عصبي، فكتدخل في مشاحنات مع الطفل، فكتدخل في دي شونطاج مع الطفل. كولو نعطيك، الا ما كليتيش غنعاقبك، شعل التلفازه. كاين امهات اللي هما الطفل ديالهم غادي كيجريو غاديين موراه بالطبسيل بالسيف، مهم ياكل ربي كبير. دونك هادي اولا. ثاني حاجه كيف ما قلت لكم سو ديستريسي. ثاني حاجه يفو با سو كولبابيليزي اولا نخليو يعني ما نتهموش راسنا ونقول بانني ام سيئه، ما كنوكلش ولدي مزيان، ما كنعطيش ولدي الخاطر، اولا نخلي شي حد اخر انه يتهمني، فهذا غير صحيح وخاطئ، وما خاصنيش ندي على هاد الاتهامات الخاطئه، سواء اتهمت نفسي اولا خليت شي واحد يتهمني. طيب ثم كيف ما قلت لكم هاد الجمله ديال ولدي ما كلا والو كتبقى نسبيه. فما كلا والو شنو معناتها؟ يقدر انت بالنسبه لك ما كلا والو، ولكن الا عاودتي لي انا شنو كلا راه غادي نلقى بان راه خدا الحصه ديالو الكافيه في اليوم من البروتينات والسكريات والدهنيات اللي لازمه للنمو ديالو والعيش ديالو. داكشي علاش ملي كتقول لي الام راه ولدي ما كلا والو هذا النهار، اييه وشنو كلا؟ قولي لي شنو كلا مثلا هذا النهار. ايوا شرب غير واحد نصيص كاس الحليب، وكلا واحد نص بيضه في الغدا، يلا عطيته شويه ديال المرقه، ما بغاش ياكل لي اللحم، كلا غير المرقه، غير شويه ديال المرقه، وعاوتاني كلا واحد البنانه، وفي الليل ما كلاش شي حاجه، يعني شرب غير الحليب عاوتاني ولا. دونك الا جيتي تجمع هادشي كله راه سي اون بروبورسيون سوفيزونت بور لونفون داكوغ. دونك الله يعطيكم الستر. هاد الهضره اللي راني كنقول لكم وهاد اللايف اللي راني كندير معكم
انا متاكده بانكم سمعتوه وسمعتوه في قنوات، وسمعتوه من عند اطباء التغذيه ومن عند اطباء اطفال، وما باغيينش، ماشي غنقولك ما باغيينش تثيقوه، ولكن ما عندكمش الكوراج انكم تثيقوا بهذا الامر هذا، بان راه ما كاين حتى شي مشكل في الطفل ديالكم. راه المشكل الاول والاكبر هو فيكم نتوما، واللي نتوما اللي خصكم تغيروا الطبع ديالكم، ماشي الطفل ديالكم. داكوغ؟ لان اولا ما خصناش نقارنوا الحاجيات ديالنا حنا كبالغين بالحاجيات ديال الطفل. صحيح بان الطفل اون بلان كرواسانس وكيحتاج يعني اكل كافي وطاقه كافيه من اجل النمو ديالو، ولكن اللي خصنا نعرفوا بان المعده ديالو راه ماشي بحال المعده ديالنا. يعني ما نسقطش انا داكشي اللي باغيه ناكل كشخص بالغ وكبير على واحد الطفل عنده مثلا 5 سنين او 4 سنين. داكوغ؟ دونك ماشي حيتاش انا عندي تبصيل كبير ومعدتي كبيره وخصني ناكل داكشي كله كو الطفل ديالي حتى هو خصو ياكل نفس الكميه. لا، الطفل ديالي خصو ياكل الكميه الكافيه ليه هو واللي اختار هو انها تشبعو. دونك يفو فير كونفيونس aux enfants، خصنا نديرو فيهم الثقه، لان الطفل اللي ما حاش بالجوع راه ما حاش. دونك علاش نتوما مصدعين راسكم وباغيين توكلوه بالسيف؟ الله يجازيكم بخير. الوغ دائما كنقول بان ما كاينش شي طفل كيموت بالجوع، واخا. دونك خصنا ندخلوا هذه المساله في الريوس ديالنا. ما كاينش شي طفل كيموت بالجوع، اللهم الا كان الصومال او لا شي دوله فقيره جدا، دونك هذيك شكل اخر. مي دون نوتر كونتكست ما كاينش شي طفل كيموت بالجوع. داكوغ؟ وكان واحد الدكتور مصري قال واحد المقوله اللي عجبتني بزاف. قال بان خصنا نديرو في راسنا، خاص جميع الاباء والامهات يديروا في راسهم بان في نفس الوقت اللي ولدت الولد ديالي او البنت ديالي، الوغ في نفس الوقت اللي ولدت الطفل ديالي، داكوغ، في احسن الظروف، مفشش مخنت مزيان، واكل مزيان، شرب مزيان، بل بالعكس انا كنرغبو ياكل، راه كاين طفل اخر في عالم اخر في دوله اخرى، او يمكن في نفس الدوله ديالي، غير ما توفرتلوش الظروف اللازمه او المواتيه بحال ولدي، وهذاك الطفل تولد يمكن في عائله فقيره او لا تخلاو عليه والديه او لا، وراه ما لاقيش ما ياكل، وبل بالعكس كيقلب ما ياكل. يمكن يقلب في الطرويات ديال الزبل في الزنقه، يمكن يدق على الناس يسعاهم، يمكن داكوغ. دونك دونك هذاك طفل وهذا طفل، غير علاش هذاك فيه الجوع وهذا ما فيهش؟ علاش هذاك كيقلب ياكل وهذا ما كنرغبو انه ياكل؟ دونك ما كتشوفوش بان راه المحيط هو السبب، الظروف هي السبب. هذاك فيه الجوع لانه ما لاقيش ما ياكل، وهذا ما فيش الجوع لان عنده النكسي، عنده بزاف ما ياكل. داكوغ؟ دونك الله يعطيك السر. الفكره اللي بغيت نوصل هو ان جوهر المشكل في هذا المشكل هو حنا، هو الاباء والامهات. بيان. دونك ديجا الا فهمتوا هذه الفكره هذه سي اون تري تري بون شوز، اننا حنا خصنا نغيروا السلوك ديالنا، ما نبزوش على الطفل، نثقوا فيه، نثقوا في الحاجيات اللي هو باغي، لان الا ما بغاش ياكل راه ما فيهش الجوع، وإلا بغا ياكل راه فيه الجوع. دونك يفو توجور ليسي لونفون هو يطلب الاكل، هو اللي يطلب الماكله، ماشي انا اللي نبزز عليه او لا نرغبو او لا ندير معاه الشونطاج او لا. دونك دائما هو اللي يطلب الاكل. الا طلب الاكل صافي دير كو جاه الجوع، ما طلبش مزيان راه ما فيش الجوع تو سامبلومون. واخا. الوغ دابا غادي نقترح عليكم بعض لي زاستوس باش نحفز اولا نشجع الطفل ديالي انديريكتومون. داكوغ؟ انديريكتومون، لان الاطفال هما جد اذكياء. منين غادي نبزز عليه اولا ملي غنرغبو ياكل اولا ملي غندير معاه شونطاج، الا كليتي نكافئك اولا، دونك il va se demander que
علاش هاد الاب ديالي وهاد الام ديالي كيرغبوني ناكل، ما فياش الجوع. دونك شي حاجه كاينه في هاد الماكله. اطفال اذكياء على عكس ما كنتخيلوا. دونك يفون سو دير كو شي حاجه كاينه في هاد الماكله، علاش هما دايرين هاد الفضيحه كلها. ما فياش ما ياكل، ما غناكلش، انا ما غناكلش. دونك نخلي الطفل ديالي هو يدوموندي انه ياكل، هو يطلب، ما نعطيش. كيف ما قلت لكم غادي نقترح عليكم بعض الاشياء باش نشجع الطفل ديالي انه ياكل الا كان فيه الجوع. الا ما كانش فيه الجوع داكشي شغلو. داكوغ. الوغ اولا منين غادي نجلس في الطبله ديال الماكله، كلشي خصو يكون جالس على الطبله ديال الماكله، يكونبري الدراري الصغار. انا بنتي عندها عام ونص، خديت لها داك لا شيز هوت ديال الماكله اللي كانت كتاكل عليها، زولت لها داك الطبيله اللي كتكون فيها داخله في داك لا شيز. داك الطبيله زولتها ديفيسيتها بالتورنوفيس، وخليت لها غير الكرسي عالي، بحيث انني منين دخلته في الطبله جا قدو. دونك بديت نجلسها معايا في الطبله ديال الماكله. عام ونص بديت نجلسها في الطبله ديال الماكله. دونك ديجا انا كنشجعها انها تاكل معنا وانها تاكل بوحدها. بنتي ما عمري بززت عليها انها تاكل، دائما هي اللي كتبغي تجي ماما مني. دونك ملي كتقول ماما مني كنعرف فيها الجوع، كنعطيها تاكل. دونك منين نكونوا في الطبله كلشي ياخذ بليستو، يكونبري الاطفال الصغار عام ونص، عام، نجلسوا في لاشيز اوت ديالو، يكون انديبوندون. وحتى هي كنحط لها لاسيت ديالها، الطبسيل ديالها، وداكشي اللي كلينا منه كنحط لها منه. وبطبيعه الحال ولدي حتى هو كلينا اللوبيا كنحط لها اللوبيا كتاكلها هكاك بيديها. داكوغ. اللحم كليناه كنفرق على تو الموند. كلينا قناريه، كلينا جلبانه، كلينا الفول، كلينا العدس، كلينا الحوت، كلينا اي حاجه. داكوغ. كنفرقها على الافراد ديال العائله، وكناكلوا منها جميع. يعني ماشي الطفل ديالي غادي ندير له لو غوبا ديالو بوحدو وحنا بوحدنا حيتاش هو ما كياكلش داكشي، ولا لا، كلشي ياكل من لو ميم بلا. نقدر ننوع شويه المأكولات، مثلا ندير اون سالاد ولا جوج افيك البلا برينسيبال. يعني الا ما كلاش هادي يقدر نقترح عليه هادي، مي دائما نحط له في التبصيل ديالو. داكوغ. نحط له ونخليه هو ياكل داكشي اللي بغا. واخا. دونك مثلا درت اون سالاد، ياك درت ان بلا برينسيبال باغ اكزومبل اللحم بالجلبانه مثلا مع مريقه، ياك ودرت مثلا زعلوك باغ اكزومبل. دونك غادي نشد انا الطبيصل ديالو وغنعطيه دو بتيت كونتيتي. كيف ما قلت لكم المعده ديالو راه ماشي المعده ديالي، ما نسقطش راسي عليه. الوغ قلت لكم انا راني كبيره والمعده ديالي كبيره والحاجيات ديالي كبار، دونك ناكل ماشي داك الكميه اللي غناكل انا هي الكميه اللي غياكل الطفل ديالي، لان معدته صغيره. دونك نعطيه دو بوتيت كونتيتي، ياك نعطيه طريف د اللحم مع جلبانه مع مريقه، ان بو د سالاد وشويه د زعلوك، كلشي في طبيصل واحد وخليه ياكل. شنو ما كلا لي فضل، دونك لا جلبانه بوحدها ماشي مشكل، كلا غير اللحم بوحدو سي ديجا با مال. ما كلا لا جلبانه لا اللحم وبغى المرقه سي اكسيلون. طاح المرقه راه طاح فيها كاع لي فيتامين و لي زيليمون نيسيسير اللي كاينين في اللحم والجلبانه، دونك سي اون تري بون شوز. فين المشكل؟ ضروري خصني يسالي داك الطبسيل، ياكل اللحم وياكل الجلبانه وياكل صافي. داكشي اللي بغى راه هو، يعني داكشي اللي خاصو الجسم ديالو راه هو اللي كلا وهو اللي بغى. داكوغ. دونك الله يعطيكم السر، هادشي امر مهم. دونك كيف ما قلنا سيرفير دو بتيت كونتيتي في التبصير اي سيرفير لو ميم روبا كو العائله. ما نعطيهش غوبا ديالو بوحدو يحس براسو ديستانغي اولا يحس براسو علاش هما كياكلوا ماكله وانا كناكل ماكله، اذا الماكله ديالي قبيحه والماكله ديالهم مزيانه، ياك يعني ما غاديش ناكل هاد الماكله. دونك دائما لي زانفون كيطرحوا اسئله في الدماغ ديالهم بلا ما نحسوا، كيديروا رده فعل هكا انهم كيرفضوا ياكلوا تو سامبلوم. الوغ حنا غاديين بالنقط.
دونك قلنا سو ديستريسي، ما نعيش التوتر ياك. انا كنراجع معكم الدرس، ما نعيش التوتر وننقل التوتر للطفل ديالي. جو لوي في كونفيانس، نثيق في داك الشيء، في لي بوزوان ديال الجسم ديالو اللي خاصو هو اللي غيطلب. ثم حنا دابا كنهضروا على لي زاستوس اللي اولها انني نحطو معايا في الطبله، وانني نعطيه من نفس الاكل اللي تاكل العائله كلها بيان. الوغ ممكن كذلك نقترح دي بلا اميوزون، مثلا نصاوب دي بلا مثلا لي كاروت ما كيبغيهمش، هذا لا يعني انه ما كيبغيهمش دابا ما غيبغيهمش حياته كلها. دونك نقترح لي كاروت اولا الجزر عليه دابا، ما بغاهمش سي با غراف. ندوز واحد الشهر شهرين نعاود نقترحهم عليه، ما بغاهمش سي با غراف. ممكن نقترح لاليمون وما يبغيش واحد 8 حتى ل 16 مره، يمكن في المره 17 او 18 يبغي داك لاليمون، ويبقى يقول مع راسو والله الا راني كنت حارم راسي من هاد خيزو ولا من هاد بطاطا ولا من هاد. دونك دائما خاصنا نتحلاو بالصبر ياك. دونك ان اليمون ما عاجبش الطفل، هذا لا يعني بان ما غاديش يبقى عاجبو حياته كلها. دونك دائما نقترحوا عليه ونصبروا، نتحلاو بالصبر، غيجي واحد النهار غادي يقبلها. كيف ما قلنا نقترحوا دي اطباق ممتعه، بحال مثلا خديت لكم دي زيكزامبل من الانترنت. دخلوا لجوجل ديروا بلا اميوزون بور انفون، سي اميوزون اي كيعطيك لونفي انك تاكل، كيعطي الطفل اونفي. بحال دابا هنايا ماتيشا مع دي بول ديال لي فروماج على شكل دويدات، سي اميوزون. ونقدر مثلا نلعب مع الطفل ديالي ونخلي الوجبه ممتعه. داكوغ، هنا مثلا الوجه ديال ارنب مع مطيشه مع زويتنات مع الخيار مع دونك ديجا غير الا كلا لك غير هادي، وبقيت كل ساعه مثلا نقول له انا غادي ناكل العوينه ديال الارنب، انا غادي ناكل له النويف. دونك هو غادي يتشجع بيان سور وغادي ياكل. هنا روبو، ما كاينش الاطفال اللي ما كيبغيوش لي روبو، خاصه الوليدات. دونك ممكن تصنعي له هادشي سهل على فكره، يعني ماشي صعيب وما كيطلبش وقت كتير. دونك ممكن انني نصنع لهم اطباق ممتعه بحال هكا. هذه افوكا على شكل باطو، ممكن نديرها لها هنايا واحد اون ترانش ديال الكراتان ولا اللي بغيتو على شكل وجه ديال بقره، وهنا البيض على شكل فليسات. دونك نقدروا نخترعوا، نقدروا هادو كاين بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الاطباق موجوده في الانترنت. غير دخلوا غير لجوجل وديروا دي بلا اميوزون بور انفون، غيخرج لكم بزاف ديال الامثله اللي ممكن اننا نستخدموها باش نشجعوا الطفل ديالنا انه ياكل وما يبقاش عنده داك لا نيوفوبي ولا داك الخوف من الماكله ولا من لاليمون اللي جديد عليه. ممكن انني كذلك كوم استوس انني نديتورني لاتونسيون ديالو او لا نوجه التركيز ديالو على حاجه اخرى من غير الماكله. داكوغ، بحال دابا نجبد شي موضوع ممتع على الطبله، شنو درتي هذا النهار في المدرسه، واش لعبتي سبور، واش درتي شي حاجه زوينه في الدار، واش عرفتي هذا النهار انا مشيت للخدمه وتلاقيت واحد الوليد جا عندي الكونسلطاسيون وهضرت معاه وقال لي واحد القصه زوينه ها كيفاش وكيفاش. دونك نخلي شويه لو غوبا موان طونسيوني، وداك العلاقه ديال الاب والطفل تخرج على نطاق الاكل فوق الطبله. دونك ما نخليهش مركز على داك الماكله، راه واحد الساعه تقدر يتلقاه كياكل بلا ما يحس. دونك هو كيهضر اياه مشيت هذا النهار تلاقيت صاحبي ولعبنا كذا ونقزنا وطحت جو سي با كوا وهادي، هو راه كياكل. دونك يفو ديتورني لاتونسيون د لونفون على داك الوجبه هذيك اللي راه كياكل، وما نخليوهش مركز غير على الماكله. ثم منين نكون كنطيب باغ اكزومبل او حطيت له واحد التبصيل ديال الاكل، نشجعو انه ياكل مثلا غتقول له غتعطيه غيقول لك ما بغيتش ناكل، غتقول له غير دوق مثلا، غير دوق
ما خسر والو، غير دوق. منين يدوق عجباتو هو، ما عجباتوش ما نزيدش نبزز عليه ونقول له منين دقتي وكملت التبصيل. نو، دونك يفو لانسيتي ا غوتي تو سامبلومون. الا ما بغاش يكمل ما عجباتوش صافي بدل ساعه اخرى وما باغيش ياكل تو سامبلومون. Et دائما كنقول il faut pas forcer. D'accord, il faut pas forcer. Il faut surtout pas forcer. الله يجازيكم بخير، ما نفرسيوش على وليداتنا انهم ياكلوا. D'accord. حاجه اخرى واللي هي مهمه جدا هي اننا نعطيو لوليداتنا، نقترحوا عليهم انهم يطيبوا معنا. D'accord. فالطفل منين كيشارك في عمليه الطبخ كيتشجع انه يذوق داكشي اللي كلا. واخا دونك ممكن بيان سور ما غاديش نعطيه يطيب ولا يشعل البوطه ولا اللي هي دونجوروز، مي غادي نعطيه مثلا يحط ليا لي طوماط سوريز مثلا، هذوك المطيشات الصغيورين، يدير ليا اون سالاد باغ اكزومبل، يحط لي طوماط سوريز ونعطيه الخس مثلا ونعطيه الفرماج يديرهم، الزيتون، طريفات ديال الدجاج محمر مثلا، ويدير ليا اون سالاد. فهنا الطفل ونقدر نوجد له مثلا لاصوص ولا لا فينيغريت ونعطيها له، نقول له هاك دير لاصوص في لا سالاد. فهنا الطفل كيحس براسو انه شارك ودار واحد العمليه كبيره، واحد المجهود كبير. فامبوسيبل الطفل اللي وجد واحد الطبق ما ياكلش منه، امبوسيبل. دونك دائما نشرك الطفل ديالي في لاكتيفيتي ديال الطبخ. شنو نقدر نقول لكم على هذا الامر؟ واحد اخر، وي باغ اكزومبل ملي نكون مشيت للعروبيه اولا خرجت للباديه اولا نوري الطفل ديالي منين جات مثلا لا كاروت، ها هي راه نبته هنايا، نوريه منين تاح ليا الفرصه بطبيعه الحال، باش هنا الطفل كيتحسس وكيعرف بان داك الماكله راه ما جاتش ونزلت، كيعرف منين جات وكتكون عنده فكره مسبقه نهار يبغي ياكل، كتكون عنده فكره مسبقه على داك لاليمون منين جا. بيان الوغ هادو سون دي استوس بساط باش نحببوا الاطفال ديالنا في الاكل. سينو كنعاود ناكد الله يجازيكم بخير، با دو ستريس في الاكل ديال الطفل ديالي. منين نقترح عليه الماكله وما بغاش نبدل ساعه بخرى، غنخلي له التبصيل قدامه واحد 20 مينوت ولا 30 مينوت ماكسيموم، كلاه ما كلاش نهز التبصيل بكل بروده ونحطو وما نهضر معاه ما نتكلم، ونخليه يدير دوطخ اكتيفيتي، يلعب، يتفرج، يقرا، يدير اوطخ شوز. الا جاه الجوع راه يفا فينير دوموندي، الا ما جاهش الجوع راه غيتسنى حتى لو روبا دابري، ونقدر نقترح عليه في الغوبا دابري وما ياكلش واخا وما نتوترش. غير الا مشيتوا لي على هذا المنوال راه حنا غادي نجيبوا نتيجه. راه الا كنتوا دائما توتر ودائما معصبين ودائما ولدي ما كياكلش دونك ما عمرنا ما غنخرجوا من هاد الدوامه هادي. نقراو شويه ديال الاسئله واش يمكن لي نبدا نذوقوا شويه من الماكله. الوغ الى 4 موا كنت درت فيديوهات على الاطفال الرضع اللي غادي يبداو الماكله، وقلت بان لاج ايديال باش ان الطفل نبداو له الماكله سي منين يكمل 4 شهور واخا، يعني بدايه 5 شهور الى بدايه 7 شهور، عندك شهرين ديال البدو، تبداي فوق ما بغيتي وفوق ما بغى الطفل ديالك. يعني تقدري تقترحي تبداي له الماكله وتذوقيه وما يبغيلكش، دونك نبدل الساعه بخرى ونخلي واحد 10 جوغ ولا هادي ونعاود نقترح عليه. دونك عندك شهرين من البدايه ديال 5 شهور الى البدايه 7 شهور، وانتيا كتحاولي انك تبداي له في الوقت اللي لائم هو واللي يكون هو مستعد. وكان نطلب منك انك ترجعي الفيديوهات اللي درت على التنويع الغذائي عند الاطفال وتتبعي بالاجزاء ديالو، تتبعي كاع داكشي اللي كنقول. انا ولدي ما تياكل والو، عنده 2 زان، سمحوا لي، عنده 2 موا وجاه فقر الدم، عنده 2 زان واقيلا، تقولي عنده 2 زان وجاه فقر الدم. الوغ فقر الدم افكتيفمون ممكن انه يكون نتيجه لسوء التغذيه، داكوغ، وهاد فقر الدم هذا
سواء نتيجه سوء التغذيه او لا نتيجه لبعض السلوكات غير طبيعيه عند الاطفال. داكوغ، لان غالبا فقر الدم اللي كيجي عند الاطفال هو سبب ديالو نقص الحديد. الوغ هذا نقص الحديد كيكون يا اما بسبب سوء التغذيه او لا، وهذا الشيء علاش كنأكد لكم ان هاد الهضره اللي مقبايله وانا كنعاود لكم خاصها تكون عند الطفل في كامل صحته. يعني لو تان ديالو ما يكونش بال، ما يكونش شاحب، وإلا كان شاحب هذا الدليل على ان عنده فقر الدم وبان هاد الشيء مأثر عليه، يعني سوء التغذيه او لانه ما كياكلش هاد الشيء مأثر عليه. ثم خصو يكون في النمو ديالو مزيان، وخاص تكون الحركيه ديالو مزيانه. دونك الا كان ولدك لالا عنده فقر الدم اللي اكتشفتيه بالتحليله ماشي غير بالهضره، لان شحال من وحده كتجي وكتقول لي راه ولدي عنده فقر الدم كيف ما قلت لكم، وكيجي متاكد الام كتجي متاكده بان عندها فقر الدم. اييه، وكلشي خطرات كنعطيها دير التحليله غير باش ليطمئن قلبها. ومنين كنديروا التحليله كنلقاو بان ليموغلوبين اولا فقر الدم ما عندوش بتاتا. دونك الله يجازيكم بخير، ما نهضروش على فقر الدم الا درنا التحليله. وهنا نعاود نرجع نقول لكم بان فقر الدم كيجي يا اما عن سوء التغذيه او لا عن طريق بعض السلوكات اللي الطفل كيديرها. مثلا كاين اطفال اللي كياكلوا التراب، كاين اطفال اللي كياكلوا الجير، كاين اللي كيقشروا الصباغه وياكلوها، كاين اللي كياكلوا الطباشير، كاين اللي كياكلوا البونج، كاين اللي كياكلوا الوراق. فهادو اطفال معرضين لفقر الدم. علاش؟ لان هادشي كلشي اللي قلت لكم التراب والصباغه والجير والطباشير وداكشي هادشي كلشي يحول دون امتصاص الحديد في المعده. فالا ما تمتصناش الحديد فبطبيعه الحال الكريات الحمراء ما غاديش والهيموغلوبين ما غاديش يتصنعوا مزيان. فبحال لان هذيك الهيموغلوبين او ديك الجزيئه اللي مسؤوله على فقر الدم باش تصنع مزيان راه بحال واحد الطاجين، خصك لي زانغريديون اولا العناصر ديالو، مثلا اللحم، البرقوق، الزيت، كذا كذا كذا. فاذا ما كانش عندنا الحديد اللي هو عنصر اساسي لصنع الهيموغلوبين ما غاديش تصنع مزيان. انا ماشي طبيبه اسنان وانما طبيبه اطفال. انا ولدي، السلام عليكم، انا ولدي عنده 7 اشهر ما كيبغيش ياكل ليا، كنطيب له كل نهار حاجه مختلفه وكنبنن ليه. وفعلا كيف ما قلتي كنسمع بزاف هاد ولدك ضعيف، شوفي قرانو قداش هو فحال عنده 4 شهور. ما عرفت كي ندير. بالفعل مدام ساره، اول حاجه كيف ما قلت لك خاصو معاينه، وخاصنا نحيدوا الشك ان عنده شي خلل في اولا شي مرض اللي مسؤول على هاد بين قوسين على ضعف النمو ديالو. يعني خصنا نتاكدوا بان النمو ديالو سليم وبان الوزن ديالو والطول ديالو مزيانين، بالاضافه لان الحركيه ديالو مزيانه وبان ما عنده حتى شي مشكل. باش الا كان هادشي كلشي مزيان ما كاينش مناش تقلقي وما تبقايش تسمعي الهضره ديال الناس وكل واحد يدخل سوق راسو. اللي عنده شي ولد يربيه هو، ما يدخلوا حتى شي حد، ما تدخلوا في سوق واحد اخر. الله يجازيكم بخير. خليوا الاباء والامهات يعيشوا مع وليداتهم ويربيوا وليداتهم في سلام وبلا ما تزيدوا تستريسيوهم. انا هادشي كيعصبني بصدق. الوغ سلام دكتور، ولدي عنده 6 موا، واش نقدر نعطيه الدجاج والحوت؟ ميرسي بوكو. الوغ لاله نبيله، غادي نطلب منك انك ترجعي الفيديوهات اللي درتهم على التنويع الغذائي واللي كنهضر فيهم بالاجزاء على كيفاش نبداو الاطفال ديالنا انهم ياكلوا. وهاد الاجزاء هضرت فيهم على الحليب، هضرت فيهم على الخضر، الفواكه، لي سيريال، اللحم بجميع انواعه كومبري الحوت. دونك غادي ترجعي وغادي تلقاي الجواب على السؤال ديالك. Alors, mon fils a 2 mois et 9, à 2 ans et 9 mois, le poids dialo juste 10 kilos. Sachant que, sachant que je sais pas quoi, sachant que, il a جينا نشوفو 2 ans et 9 mois. Donc 2 ans et 9 mois, عنده 10 kilos. لالا ولدك ناقص. D'accord? ناقص بزاف. Donc هنا بالنسبة للسن ديالو خاصو يكون عنده 10 11 12 13 على الاقل، واحد 13 كيلو. داكوغ. دونك كنطلب منك انك تراجعي طبيب اللي خصو يقلبو واللي يشوف حتى الطول ديالو باش نعرفوا علاش هاد الوزن ديالو ناقص بهاد الطريقه هادي. Mon fils refuse tout ce qui est mou
purée et compagnie. Il refuse de... سمحوا لي راه الأسئلة كيطيروا لي ما عرفتش فين راهم. Il mange presque rien du tout. Il a manqué de fer et une petite anémie. Ça me stresse. Oui, la Mima. Donc ça vous stresse. C'est votre stress qui affecte le tout. Donc là, il a une petite anémie. Ça veut dire quoi une petite anémie? Donc déjà, il faut chercher هاد السلوكات اللي قلت قبيله عند الطفل ديالك. واش كياكل التراب، واش كياكل هذا طباشير، واش كياكل كيقشر لك الصباغه. دونك هادو ممكن انهم يديروا لانيمي خارج عن سوء التغذيه. دونك الله يعطيك السر، il faut pas se stresser d'accord et il faut juste voir la croissance ديال الطفل ديالك واش مزيانه. ما دون ذلك ما كاينش مشكل. واش الحوت ضروري للوليدات؟ بنتي عندها 3 ans et demi، ما كنعطيش ليها بزاف، مره في الشهر صافي، حيت انا ما كناكلوش. دونك انتي ما كتاكليش الحوت حرمه كلشي منه. دونك عطي لبنتك الحوت مزيان بزاف، خاصه مع زيت الزيتون. دونك فيهم احماض اساسيه. الحوت فيه احماض اساسيه مهمه بزاف للنمو العصبي ديال الطفل ديالنا. دونك عطيه على الاقل الحوت مره في السيمانه للاطفال. وهذه من المحاسن ديال المغرب اننا عندنا الحوت تبارك الله، واخا غالي، وعندنا 2 ديال البحوره. زيد دكتور بنتي عندها 4 ans et 11 mois، فيها 15 كيلو، اس نورمال، ما كتبغيش تاكل مي كتحرك مزيان. بارفي. دونك نشوف لك تو دو سويت لالا ماغدا لبيب. دونك 4 ans et 11 mois 15 كيلو. Alors tout de suite نجاوبك. Donc toujours il faut se référer à la courbe. Donc 4 ans et 11 mois, un poids de 15 kilos. Voilà. Alors Naksa Bchi Nreza. Donc son âge, il doit faire 17 kilos. Donc il a un dial 2 kilos. C'est pas méchant, il faut juste voir la taille dialha. Il a quand la taille mziane, il faut pas s'inquiéter. Il faut juste les astuces اللي قلنا tout à l'heure. وصافي fait. ما يكون غير خير. وي كاينه واحد لاستوس نسيت ما قلتها لكمش. هي عباره عن ان جو انتر انفون اللي كنت سمعت واحد لا مامان دارتها في فرنسا وعجبتني الفكره. هي ان جو ديال يونا با، بمعنى انك كتعطي الطفل ياكل وياكل مثلا اللقمه ويدير مثلا فمو بحال هكا على اساس ان فمو عامر. الوغ يقدر ياكلها يسرتها، وإلا ما كلاهاش يخليها فمو، وانتي خاصك تكتشفي واش اللقمه مازال فمو اولا سرتها. دونك الا دار بحال هكا ما غتعرفيش واش كلاها ولا ما كلاهاش. دونك بحال هذيك اللعبه اللي كنديروا درهم هنا اولا كتقول فين هي. دونك سي لا ميم شوز، سي لو ميم برينسيپ. دونك انت خصك تكتشفي الا قلتي راه كاينه اللقمه عندك في فمك، دونك وحل فمو وكانت، دونك راكي ربحتي. الا ما كانتش غتقول. دونك جيسبر كو فهمتوا ان تو بتي بو لو برينسيپ دو جو. لو جو ديال كاين ما كاينش، كاين اللقمه في فمك اولا ما كايناش، وانت خصك يفو دوفيني واش كاينه ولا ما كايناش. Mon enfant a beaucoup souffert de la constipation depuis 6 mois jusqu'à 3 ans. On a fait toutes les analyses. مشكل ديال constipation, ça c'est autre chose. عاود كنرجع نقول لك سيري الفيديو ديال الامساك، راه في لاباج ديالي. وهذا موضوع واحد اخر اللي نقدر نديطايه مره واحده اخرى. كيشرب بيبغون الحليب نهار كامل، ماكله ما كياكلش، خصو بيبغون. كنت قطعت له البيبغون من بعد. عندي مشكل في لي ميساج ما كنكملهمش حيتاش كيطلعوا بزاف. سنين فيه 16 كيلو، واش نورمال؟ الوغ السيده اللي كتقول بان ولدها عنده 4 سنين وفيه 16 كيلو،
دونك هنا كنقول لك بان الوزن ديالو مثالي جدا. دونك بالفعل في 4 سنين خاص يكون عنده 16 كيلو. دونك ما تقلقيش لالا. بنتي عندها ان ما بقاتش بغات لي لو لي بكل نوع، ما كاين حتى شي مشكل لالا. الاطفال كاين بعض الاطفال اللي كينفروا الحليب، ف الحليب حنا كنعرفوا بان سي تري بون سورس ديال الكالسيوم، واللي هو مهم جدا بالنسبه للنمو وبالنسبه للعظام. فكاين اطفال اللي كينفروا الحليب. ما تقلقوش، ما كاينش تاثير كثير. علاش؟ لان كاين بزاف ديال لي زاليمون اللي فيهم لو كالسيوم. الوغ الا نفرت لك الحليب ممكن ديجا بعدا نعطي لي زوطر برودوي ليتي مثلا الياغورت، الفرomage. دونك هادو سون دي سورس ديال الكالسيوم. اي ممكن كاين دي سورس دو كالسيوم فيجيتال. يعني تقدري تدخلي غير لجوجل وديري source de calcium végétal او لا source de calcium autre que le lait وتخرج لك toute une liste ديال المواد او المأكولات اللي فيها الكالسيوم واللي تقدر تعوض الحليب. طبيعه الحال الا بغاتو حنا ماذا بينا ما بغاتش تشرب لك الحليب ما كاينش مشكل. 3 ans et 8 mois فيه 15 كيلو. واش عادي ولا ناقص؟ 15 كيلو بالنسبه ل 3 سنين ونص. 15 كيلو ممتازه جدا. دونك ما نتقلقش. انا من بعد انا قلت لكم غادي نصور هاد لي كورب وغادي نحطهم لكم في على الصفحه، ومن بعد نتوما راسكم تقدروا تعرفوا واش الوزن والطول ديال الاطفال ديالكم مزيان بلا ما تحتاجوا تسولوني بلا جميلي. alors sa croissance selon son médecin est bonne. لا والله الا عندي مشكل راني ما كنقدرش نقرا لي ميساج كاملين. Bonjour docteur, s'il vous plaît, mon fils a 2 ans et demi, il n'aime pas manger à la maison, mais par contre à la crèche il mange. Que dois-je faire? Oui, هذا حتى هو عنصر. علاش ما كياكلكش ما عمرك تسائلتي لالا علاش ما كياكلكش في الدار وفي لاكريش كياكل؟ لان دائما كاين ان كونفلي بينك وبينه. دونك كيف ما قلت لكم الطفل كيعتبر الاكل عقوبه من عند الوالدين ديالو. دونك من بين الحلول اننا كنقترحوا ان تيغس بيرسون او واحد الشخص خارجي على العائله يعني اللي هو باه ومو انه يتدخل في الامر. فكنلقاو بان كاين اطفال اللي ما كياكلوش لوالديهم، ما كياكلش لماما هو باه، كيعطيو له الماكله ما كيبغيش ياكل، ولكن الا بقات معاه المربيه ديالو اولا مشى لاكريش اولا جات الجده ولا كياكل. دونك كاين ان كونفلي بين الام والطفل اولا الاب والطفل ما كيبغيش ياكل لهم. دونك دائما الا حس بداك الخوف ديالك، حس الطفل بداك لو ستريس ديالك، راه ما غياكلكش. دونك الوقت اللي غادي يحس بان سي عندك عادي جدا كلا ما كلاش عندك عادي غيبدا ياكل من حيث راسو. دونك الله يعطيكم السر، مهم بزاف انكم تفهموا هذا الامر هذا. ولدي عنده 6 سنين bon. Kaynin des mamans qui pensent à servir leur bébé un bâche, par exemple, à 1 an. Que pensez-vous? Oui, servir يعني يعطيه ياكل بوحدو. oui je veux bien. اصلا في التنويع الغذائي مع بدايه الاكل عند الاطفال باش ما نطيحوش في هاد المشكل هذا ديال رفض الاكل عند الاطفال، كاين بزاف ديال الاطباء واختصاصيين في التغذيه اقترحوا على الاباء والامهات انهم يبداو الاكل للطفل ديالهم من النهار الاول، انهم يعطيوهم في لاسيت ديالهم او لما كنسميوه لا دي ام، يعني لا ديفيرسيفيكاسيون موني بار لونفون. هذه يعني التنويع الغذائي الذكي او لا اللي كي يقحم الطفل راسو يبدا ياكل. دونك ما كاين حتى شي مشكل. الانسان يعني الام او الاب يبوف سيرفير لونفون ديالهم ا بارتير دو 6 موا، يا با دو بروبليم. بالعكس هذا الامر هذا اكتشفت الدراسات بان سا ايد بوكو على ان الطفل نبقى نوكلو انا بيدي. دونك ديجا بعدا كيتحسس ما كتبقاش داك لانيوفوبي من الاول. داكوغ ديجا كيتحسس الماكله وكيكتشفها على بكري. دونك هذا امر مهم بزاف. لو سول انكونفينيون ديال هذا الامر هو ان الدراري كيشخطنوا بواحد الطريقه خياليه. دونك يدك ويد الشطابه ويد الجفاف، مي معليش كلشي يهون. الا كان هذا غادي سافا سيرفير لونفون. الوغ
مدام ام مروه بنتي عندها 10 موا، تبارك الله تبارك الله ما شاء الله، مزيانه في صحتها ديالها. والله الا سمحوا لي راه ما كنقدرش نقرا لي كومونتير كيهربوا لي. بنتي عندها هذا 19 mois كنعطيها لو لي دو كرواسونس واش مزيان. الوغ لا دام كي دوموند على لو لي دو كرواسونس، هنا كنهضر كاين لي دو كرواسونس. لا انصح بتاتا بلي لي دو كرواسونس ديال لي غران سوبر مارشي، جونغ هادوك بلا بدون ذكر اسماء، لي دو كرواسونس اللي حلوين. الوغ هادوك جو فو با. علاش؟ باسكو سي تري سكري ديجا بعدا لو لي بوحدو بلا سكر فيه لو لاكتوز، يعني فيه السكر ديالو، داكوغ، وزيد نتحليه. الوغ هذاك لو لي دو كرواسونس كيقطع الشهيه دون باغ اي سا كوز دي كاري دوطخ باغ، دونك جو فو با. اللهم الا خديتو لي دو كرواسونس دو فارماسي ما كاين مشكل. وانا دائما كنقول الا كانت التغذيه زعما لو سول c'est-à-dire le seul avantage ديال هاد لي دو كرواسونس ديال لا فارماسي ماشي ديال لي غراند سورفاس انهم يسون ريش ان فير ان اوليغو اليمون، يعني غنيين بالمعادن اي اوتر شوز. مي الا كانت التغذيه ديال الطفل متوازنه نعطيه الحليب العادي مبستر اللي كنشربو حنايا اولا الحليب معقم، ما كاين حتى شي مشكل. Il refuse de manger, il prend seulement les matières laitières, le pain et les muffins, il mange pas les légumes, les fruits et les viandes. Alors déjà خصنا نصحوا النظام الغذائي ديال الاطفال ديالنا، ودائما كنقول بان الا بغيتي ولدك ياكل خصنا نفكوا داك الحلقه ديال الدوامه. بمعنى حنا كنقولوا بان الطفل ديالي ما كياكلش، كيبغي حيتاش الاطفال عندهم اون توندونس لي سكروري، الحاجه الحلوه بلوس كل الحاجه المالحه. دونك حنا شنو كنتخيلوا مع راسنا؟ كنقولوا بان الطفل ما كياكلش الماكله ديالنا، المرقه، الخضره، الفواكه تو، وكيبغي مثلا الكيكه، كيبغي لي سكروري، بيمويات، لي ياورت، جو سي با كوا. ايوا ارا نعطيه ياكل هادشي، اللهم هادشي ولا بلاش. الوغ سا سي اون فوس ايدي. علاش؟ لان كنبقاو ندخلوا في دوامه اولا حلقه لا تنقطع. بمعنى انني كنعطي للطفل ديالي هذيك الماكله واخا ما كيجيش الجوع، عاود كنقول انا ما كيجيش الجوع، راه نعطيه عاوتاني داك الماكله، عاود كياكلها ما كيجيش الجوع، كنبقى انا وياه غاديين هكا، داكوغ. دونك فينالمون علاش كيبقى عايش بالسقاطه؟ حنا كنقولوا السقاطه. دونك الله يعطيكم الستر نحبسوا السقاطه على وليداتنا. الا بغينا ناكلوا، الا بغيناهم ياكلوا بلوتو، الا بغيناهم ياكلوا نحبسوا عليهم السقاطه. با دو سكروري، pas de sucrerie. Et bien sûr ملي كنهضر على pas de sucrerie pas de produits industriels، يعني كاع داك لي بسكوي ديال الحانوت، لي ياغورت ديال الحانوت ديال، دونك هادشي كلشي ممنوع، ما خصوش يتعطى للطفل. على ريغور مره في الزمان، نقدر ندير مثلا مره في السيمانه نقدر نعطيه باتيسري ولا شي حاجه، ودائما نعطيها في تكون دائما كنفضل دي شوز في ميزون. الوغ من هاد النافذه هادي كان نعرضكم اولا كنعرضكم كندعوكم الى انكم تابوناو اولا تصيفطوا اون انفيتاسيون لواحد لو جروب ديال صديقه ديالي، ودايوغ اللي كنحييها من هاد المنبر هذا، اللي هي لو جروب سميتو لولو غورمي، واللي هي مريم العاجي، هي طبيبه كتهتم بزاف بلا نوتريسيون ديال لونفون، واللي كتقترح، ودايوغ كاع لي ممبر ديال الجروب ديال لولو غورمي كوم سا لولو غورمي كيقترحوا وصفات جد صحيه للاطفال، وكيتعاونوا بعضياتهم كيفاش يجعلوا الاطفال ديالهم انهم ياكلوا اكل صحي. دونك ادعوكم انكم تشتركوا في هذا الجروب هذا اللي زوين بزاف. الوغ بما ان الطفل ما كياكلش اولا الاطفال ديالكم ما كياكلوش بزاف وانتوما غادي كتعطوهم لي السقاطه، راه ما قلت لكم راه ما عمرهم ياكلوا. دونك منين غنحبس عليهم السقاطه نحاول نكون ذكيه كأم، نحاول نكون ذكيه في التغذيه ديال الطفل ديالي. دونك نعطيهم دي بتيت كونتيتي دو شوز اللي غنيين واللي غادي يزودوهم بالطاقه. بمعنى يعني نقدر نعطيه لي فروي سيك، زبيب، التمر، اللوز، الكركاع، دونك هادو
تري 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 ريش يعني بالمعادن بالفيتامينات، واللي يقدروا يعطيوهم طاقه، واللي مهمين جدا بالنسبه للنمو ديالهم. واخا ياخذوا منهم غير دو بتيت كونتيتي، كاين دي زاليمون اللي كي سون كونسونطري من المواد، يعني ماشي بالضروره ياكل بزاف باش يكون عنده بزاف ديال المواد المعدنيه، ديال فوالا المعادن وديال الفيتامينات وديال. Donc نقدر نعطي لي فروي سيك. لافوكا il est très très riche en vitamine B, en magnésium, en lipides, d'accord, بالدهنيات. دونك لافوكا il est très très bien. ممكن تقترحوها كيف ما بغيتو، عصير، سموزي، سالاد، اللي بغيتو. المهم الطريقه اللي بغاها الطفل، واللي وكيف ما قلت لكم نشاركوا الطفل انه يوجد حتى هو معنا باش انه يتقبل الماكله. البنان مهم جدا، فيه البوتاسيوم، فيه المغنيسيوم، فيه 3 sucres lents اللي هما le sucrose, le glucose et le fructose. Donc déjà c'est une très très bonne source le banane, une très très bonne source السكريات. كذلك العسل نقدر نعطيه البيض اللي تري تري ريش ان بروتين. دونك الا خدا لي غير بيضه وحده في النهار، سواء مقليه او مسلوقه، غالبا الاطفال كيبغيوها مقليه، دونك سي اون بون شوز. تفاح، الياغورت في ميزون او الرايب، دونك هادو كاملين يسون دو تري تري بون سورس ديال لي ليبيد، غلوسيد اي لي بروتين، كذلك المعادن. دونك نحاول نكون ذكيه. دابا الحمد لله المعلومه متاحه، يعني تقدر تدخل الانترنت وتجبد كاع لي زاليمون اللي كي سون انرجيتيك بور لونفون، واللي واخا ياخذ غير كميه قليله منهم وتكفيه النهار كله. ها ولدي عنده 3 زامز، هذا الوزن ديالو 14، ما كيبغيش ياكل ليا ضعيف. دونك 3 زان 14 92 مدام جنان. 3 زان الوزن ديالو 14، ممتاز جدا، والطول ديالو 92. دونك جاي الطول ديالو شي شويه ناقص، فوالا. الوغ ناقص لك بواحد 2 سنتيم اسورفيي وصافي، اسورفيي. الا شفنا بانه ما كيتزادش في الطول ولا، دونك ناقص غير شي شويه، ماشي بزاف. لينا منين خديتي الفولار؟ عجبني. واسمح لي على السؤال هذا، عجبك؟ واخا خديتو يا لاله منين خديتو؟ من بيك ديل صافي. الوغ سلام ولدي عنده 11 شهر، الوزن ديالو مشى لي، سمح لي مشى. الوغ عافاك. الحلبه واش مزيانه نعطيها لولدي تفتح ليه الشهيه؟ لا فاطمه شاد لي الحلبه، انا براسي كبيره وما كنحملهاش، نتوما كبار، انا الحلبه ما عنديش معاها بزاف. ما تنفريش، تزيدي تنفري ولدك في الماكله، خلي ولدك ترانكيل، ما تعطيه لا حلبه ولا والو. بون الا قبلها لك، اصلا الحلبه مزيانه، فيها فوائد وفيها منافع بزاف. دونك الا بغاها لك ما كاينش مشكل، مي الا ما بغاهاش ما نبززهاش. اتونسيون. لولو غورمي، لولو LOU. نكتبها لكم ولكن غتبان مقلوبه. دونك LOU غورمي GOURMETS. عندها ناقصه، وملي كنبزع عليها الماكله بون نشوف. مدام زارا نخيت لولو، انا قلت لك لولو ماشي لولو، ماشي الديب، لولو غورمي. فوالا لي لولو غورمي، فوالا هي دارتها مدام سكينه حصار. مزيان، كتبتها مزيان. وزنه 24، كياكل نسبيا ولكن ما كيزيدش وما كتبانش فيه. دونك 9 سنين 24 كيلو. دونك 9 سنين
9 سنين وفيه 24 كيلو. صحيح نقص لك شي شويه، فوالا نقص بواحد 3 كيلو، ما يفو فواغ الطول ديالو واش مزيان ولا ما مزيانش. الا كان ما مزيانش خصك تستشري مع الطبيب. alors que je peux enlever les angines محفظه. quand est-ce que je peux enlever les angines de ma fille. بون واخا ماشي موضوعنا هذا، ولكن ديجا راني عاوتاني غادي ادعوك انك تشوفي الفيديو اللي كنت درت على الحلاقم اولا اللوزتين، التهاب اللوزتين عند الاطفال، راه في الصفحه ديالي على فكره، باش ما يعني تلقاو توت لي فيديو ديالي. ممكن انكم تشتركوا معايا في الصفحه اولا في لاشين يوتيوب، راه فيها توت لي فيديو باش اللي تلفتلو شي حاجه. دابا نحط لكم الرابط ديال لاشين يوتيوب على الصفحه باش ترجعوا لي فيديو تشوفوهم على خاطركم، واللي ما شافش لي فيديو شوفهم. فقر الدم عطاه الطبيب مالتوفير، ولكن دار ليه جو سي با شنو دار ليه. بون فقر الدم اللي السبب ديالو هو نقص في الحديد، ضروري ومؤكد خصنا نعوضوا الحديد بلي ميديكامون، يعني بسيرويات، باش نطلعوا النسبه ديال فقر الدم. انا بنتي ما كتاكلش، عندها 2 كتوزن 9 كيلو. 9 كيلو ناقصه لالا، وي ناقصه. دونك ما شوف الوزن بوحدو، ما كنهضرش على الوزن بوحدو، كنهضر على الوزن والطول. داكوغ. الوغ الا كان الوزن بوحدو اللي ناقص والطول مزيان، فهنا كيكون غالبا مشكل في الاكل فقط. وهنا كيف ما قلت لكم خصنا نعالجوا هذا المشكل بهذا الشيء كاع النصائح اللي عطيتكم توتالور. الا كان حتى الطول ناقص، فهنا كاين مرض مخبي. داكوغ، خصني نقلب عليه. دونك الله يعطيكم الستر، الوزن والطول بجوجهم خصهم نتفقدوهم دائما وابدا. 11 شهر عندها 12 كيلو، واش مزيان؟ ماشي غير مزيان، راها زايده بنتك. لا انا من الجزائر، بنتها عندي 3 شهور، واش نقدر نمدلها تاكل؟ لا مادام ميار جانا، ما تعطيش لبنتك تاكل في 3 شهور، لا ابدا. خاصها تسالي 4 شهور، يعني اقل ما يمكننا، يعني السن اقل سن ممكن نبداو فيه الاكل هو بدايه ديال 5 شهور. Hello, est-ce normal? Please réponds-moi, merci. Donc 8 ans وعندها 24 كيلو. Alors فين هي لا كورب ديال لي في؟ Voilà. Alors la courbe des filles 8 ans et عندها 24 كيلو. ممتازه لالا. دونك 24 كيلو ممتازه بالنسبه للسن ديالها، هو هذاك بيل لا نورمال اللي خاصها تكون فيه. يلا شوفوا، انا قلت لكم غادي نحط لكم لي كورب من بعد، وانتم تبقاو نحط لكم لي كورب وتبقاو تقارنوا على حسب السن ديالكم، السن ديال الطفل ديالكم، تشوفوا الوزن ديالو الطول ديالو واش مزيان ولا ما مزيانش، باش تهناو وترتاحوا وما تبقاوش عايشين هاد لو ستريس. واخا لاله رضاك يا الله، غادي نكتب لكم لو جروب، ندير لكم هذاك لو جروب، نكتب لكم في ميساج. سي ان جروب فيسبوك لاله نبيله، سي ان جروب فيسبوك. شادي والله. شوف غادي منين غنسالي اللايف غادي نجاوبكم واحد بواحد، لان لي كومونتير كيهربوا لي، واخا كنبغي نهبطهم ما كيبغيوش يبانوا لي. كياكل مزيان، عنده 20 موا وكيوزن 8 كيلو 9 لا 900 8 كيلو 900 لا ما 20 موا خصو يوزن كتر. 20 موا يعني راه تقريبا عنده قرب العامين. الوغ 20 موا عنده 8 كيلو. لا ناقص بزاف.
ما عرفتش واش 8 كيلو ولا 9 كيلو يسون دون طولي كا راه ناقص. خاصك تشوفي حتى الوزن ديالو، خاصك تستشري مع الطبيب. كرهت لي ليغوم ولي فياند ما كتبغيش تاكلهم. لاله هاجر البصري ماشي مشكل، ماشي مشكل بتاتا ان بنتك ما كتبغيش تاكل لي ليغوم لي فياند. ديجا الا طيبتي مثلا اللحم كيف ما قلت توتالور، الا طيبتي اللحم وكلات لك غير المرقه، ديجا المرقه راه فيها بزاف ديال لي زيليمون ديال لي ليغوم وديال اللحم، دونك سي اون تري بون شوز. بالنسبه وهذا لا يعني كيف ما قلت، هذا لا يعني بانك خصك ما كتبغيش اللحم ولا ليغوم انك ما تعاوديش تقترحيهم عليها مره اخرى، لان كيف ما قلت الطفل ممكن انه ما يبغيش واحد العنصر مره ونقترحوا عليه مره وجوج وثلاثه وربعه وحتى 16 مره، وعادي لا يبدا يبغي ياكلو. داكوغ، دونك ما نيئش، ودائما نقترح عليه بلا ما نبزز عليه وبلا ما نفورسي عليه. دونك دائما تبقي تقترحي عليها لالا الخضر، وشوفي الخضر اللي تقدر تقبلها لك. مثلا غالبا الاطفال كيبغيو الجلبانه، كيبغيو البطاطس، كيبغيو القوق، دونك حاولي انك تشوفي الخضر اللي عندها ميول ليها، وإلا ما بغاتها لكش تعاودي تقترحيها وتعاودي تقترحيها وتعاودي تقترحيها بلا ما تيأسي لالا. وكذلك اللحم. دسها كتوزن 9 كيلو. واش مزيان؟ مزيان بالنسبه ل10 شهور 9 كيلو مزيان. ناري كلكم عندكم نفس السؤال. ولدي ولا بنتي في عمرها كذا كتوزن كذا، واش مزيان؟ والله انا قلت لكم غادي نحط لكم لا كورب وغتشوفوا لراسكم وتتاكدوا بان كلشي مزيان اولا ماشي ولا كاين شي خلل. وزن طول حركه مي دابا عنده 4 موا وزنو 6 كيلو، واش مزيان؟ دابا عنده 4 موا وزنو 6 كيلو مزيان، ما كاينش مشكل، مع العلم انه تزاد بريماتوري دونك مزيان. مدام اشراق شوشات كتقول بان الطفل ديالها عنده انقطاع كحل في الاسنان ديالها. بون واخا ماشي موضوعنا هذا، ولكن نبغي نجاوب عليه لان بزاف ديال الاطفال كيعانيو من هذا المشكل. الوغ هذوك الانقطاعات اولا داك لي طاش اللي كيكونوا في السنينات هذوك ماشي سوسه، داكوغ. هذيك غالبا كيكونوا اشخاص اللي ولا اطفال اللي كيكون عندهم واحد البكتيريا في الفم ديالهم. هذيك البكتيريا كتفاعل مع لا ساليف اسيد، يعني البزاق كيكون حمضي، وكتبدا كتطلق داك الكحوليه في السنينات. هي ماشي ضاره صراحه، لو سول انكونفينيون او الحاجه الوحيده اللي فيها قبيحه هي المنظر، سيتو المنظر ديال داك الكحوليه في السنينات غالبا كيكون في جدار السنينات، فهذا هو الحاجه القبيحه ديالها. ما دون ذلك ما كدير حتى شي ضرر اخر. الوغ ممكن الاطفال من بعد ما يبدلوا السنينات ديالهم كتختفي هذيك البقع، وممكن تعاود تبان مع السنينات الجداد، فما كاينش شي حل جذري لهذوك البقع. نقدروا نمشيو عند طبيب الاسنان كيدير لنا ان بوليساج، او لا بيان سور في واحد السن ديال الاطفال يكون شويه كبير، يدير ان بوليساج او لا تنظيف الاسنان اللي كيحيد منهم داك الطبيعات، وممكن يقدروا يرجعوا. فكنتعاملوا مع هذا الامر هذا بهذه الطريقه، وما نتخلعوش من داك الانقطاع كحل في السنينات ديال الاطفال ديالنا. دواء مناسب بالنسبه لالتهاب الكبد. ولدي عنده 12 سنه، طبيب قال له ما يحتاجش دواء، واذا ممكن شي فيتامين نعاونوا به وشكرا. مدام بهيجه فهيم، التهاب الكبد الفيروسي هنا كنظن بانك كتسولي على التهاب الكبد الفيروسي، وغالبا كتكون ليباتيت فهنا بطبيعه الحال ليباتيت ولا فيروس الالتهاب كنقولوا الفيروس اللي كيسبب التهاب الكبد من نوع
فهو فيروس وما كان ما عندوش شي دواء خاص او لا شي دواء اللي كيقضي على داك الفيروس، وانما كيمشي بوحدو، المناعه كتقضي عليه تو سامبلومون. احنا كنقترحوا على الاباء كنقولوا لهم يتبعوا ريجيم خاص للطفل ديالهم. والريجيم شنو هو اننا نخليو الكبده ترتاح، داكوغ، ما تخدمش بزاف، وغالبا الكبده كترتاح ملي ما كنعطيوهاش الدهنيات بزاف. دونك لو ريجيم اللي كنديرو في الالتهاب الكبد الفيروسي هو كنعطيو الراحه للكبده، ما نعطيوهاش الدهنيات، ما كنعطيوهاش تو سكي ليدام ما كندوروش به واحد المده على ما الطفل كيبرا وكيسترجع العافيه ديالو، ونقدروا نعطيوه اللي بغا. دونك غالبا انا كنقول للاطفال ولا الاباء ديالي يعطيو في هذه الحاله تو سكي مفور مسلوق في الفران، ما نعطيوش المقليات، ما نعطيوش لي غريات، داكوغ، ونقلو من التوابل، يعني عطينا مليحه وكمون كان احسن. لاله فاطمه الزهراء الهايل، ولدها عنده 7 سنوات وكيوزن 25 كيلو. اييه نشوفوا يا لاله. الوغ 7 سنوات وكيوزن 25 كيلو. فرحي يا لاله، فرحي ونشطي، ولدك راه زايد. دونك 7 سنوات 25 كيلو، ولدك لاله زايد تقريبا واحد 3 كيلو. دونك ما تقوليليش ولدي ما كياكلش مزيان، ها هو ياك. نهائي كيمشيو لي بنتي كتاكل غير مطيشه والخيار، لا غير فقط. لا ام مالك رحمه بنتها كتاكل غير مطيشه والخيار، مزيان راكي مباركه مسعوده. كاين اللي ما كياكلش مطيشه والخيار، معليش لا شوفي غير الوزن والطول ديالها والنمو ديالها واش مزيانين ويدير الله خير. كيبغيش ياكل وكيبغي غير سقاطه، كيشرب العصير. لا ما تهضري ليش على الماكله الا كنتي كتقولي لي السقاطه والعصير د الزنقه، ما نهضرش، داكوغ، ما نهضرش معاك. الا قلتي لي كياكل السقاطه يعني بمويات والبسكويات والشكلاط والحلوى، وتقولي لي العصير د الزنقه، العصير ديال المعلب الي بوغي دو سكر، عامر بالسكر. شوف حنا كاشخاص اولا كانسان بطبيعه الحال الطفل فوقاش كنحسوا بالجوع، داكوغ، فوقاش كنحسوا بالجوع منين كيهبط لنا السكر في الدم ديالنا، داكوغ، ديك الساعات عاد كنحسوا بالجوع. فانت لا الا كنتي كتعطي دائما للطفل ديالك دي سكر رابيد، يعني سكريات سريعه، من بينها الحلويات، الشكلاط، العصير ديال المعلبات، كذا كذا. دونك الا كنتي كتعطي للطفل ديالك هادشي، فدائما السكر ديالو غيبقى طالع في الدم، ما عمرو يحس لك بالجوع، داكوغ. بون انا بسطت لكم المفهوم بطريقه مبسطه، ولكن هي سلسله ديال التفاعلات وسلسله ديال الاشياء اللي كتوقع في الجسم ديالنا، فما نعطيوش لي سكر رابيد للطفل ديالنا، داكوغ. دونك باش يحس لنا بالجوع خاصنا نعطيوه نحبسوا السقاطه. بنتي محيده الحلاقه، واش ما عندهاش ضرر على النطق ديالها بتاتا؟ لا ام مالك ما كاينش شي علاقه. عندها فقر الدم وكندير ليها الدواء. دابا كندير لهاد الميساج اللي ما كنعرفش نهبطهم. اللي بغا داكشي المهم منو داكشي. il peut manger par jour parce قالت لك واحد السيده ما عرفتش سميتها combien de bananes qu'un enfant peut manger par jour. انا كنشري كيلو 2 كيلو ما كتقدنيش معاهم في النهار، اتونسيون. دونك ما كاينش مشكل. البنان سي اون تري بون سورس دو كيف ما قلت دو السكريات وديال الفيتامينات وديال المعادن. طول مناسب فقط الوزن 24 كيما عنده امساك. لاله اسماء ولدك اللي عنده امساك كان ادعوك انك تشوفي الفيديو ديال الامساك اللي حاطاه في الصفحه ديالي. ما كيبغيش ياكل غير رضاعه ولا بزز عليه كيرد، شنو ممكن ندير؟ الوغ 11 الشهر
هنا كنعاود نقول لك، ولدك عنده 11 شهر وكي غير كيرضع، ما كيبغيش ياكل، ولا بززتي عليه كيرد. دونك انا هنا كنقول لك لا ما تبزيش عليه، داكوغ. ديجا الى حدود العام فالرضاعه هي كافيه بالنسبه للطفل، وحنا ما بين 6 شهور وعام، فالاكل كيكون هو عباره عن مرحله انتقاليه اللي كنتقلوا من الحليب للاكل. من بعد عام كيولي العكس، كتولي الحليب مكمل والماكله هي الاساس. دونك ما بين 6 شهور وعام كيكون الحليب هو الاساس والماكله مكمله، لان هي مرحله انتقاليه. وابارتيغ دو ان ان كيولي العكس، يعني الماكله هي الاساس والحليب مكمل. فديجا انت مازال ما وصلتيش لذاك الانترفال ديال ان ان، ما تبزيش على الطفل ديالك. خصو فحص ديجا، ممكن يكون سنينات او لا كينبت سنينات، يقدروا يكونوا دايرين له هذا المشكل ديال الشهيه اللي كتنقص غالبا عند الاطفال اللي كيكونوا كينبتوا السنينات. ثم خاصنا نشوفوا الوزن والطول ديالو واش ما كاينش مشكل فيهم. هنا عاود السوجه كتقول نفس الشيء، بنتي عندها 8 شهور ما كتبغيش تاكل غير الحليب البزوله، مزيان لالا. هنا عاود كنقول نفس الشيء، ما بين 6 شهور وعام فالحليب خصو يبقى هو الاساس. وحنا كندوزو، هي هذيك 6 شهور هي مرحله انتقاليه اللي كنمشيو غير بالتدريج، وكنمشيو بالتويولات مع الاطفال. دونك ما نبزوش عليهم، نخليوهم على راحتهم مادام النمو ديالهم مزيان. غير فرماج وياغورت، ما تتشبعش خبز مأكولات ما عندها ما دير بيهم. ما قريتش الميساج مزيان، سمح لي. عندها 3. واش ممكن نعطي لولدي الماء قبل 6 شهور؟ لا ما نهضرش على الماء قبل ما نبدا الماكله، داكوغ. دونك ديجا 6 شهور الا كنتي بديتي الماكله، عطيتي الماكله للطفل ديالك بديتيها، ممكن انني نبدا الماء. الا مازال ما بديتيش ما نعطيش الماء للطفل ديالي. يعني الماء ما كنعطيوهش في الاشهر الاولى ديال الزياده، داكوغ. خطا شائع كيطيحوا فيه الناس، كيبقاو يعطيو لوليداتهم يشربوا قبل الماكله. بون غنضطر انني نخليكم. غادي نقرا لي ميساج ديالكم، غادي نحاول نجاوب عليها بكتابه. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا اللايف، وانكم تكونوا ديجا ارتحيتوا نفسيا وديستريسيتوا، ما بقيتوش في داك التوتر ديالكم. الا طفيت اللايف ودرتوا في الدماغ ديالكم انني زين، غنبقى زين وما غاديش نتقلق مع الطفل ديالي، وما غاديش نتعصب الا ما بغاش ياكل. غادي نتبع هادشي اللي قالت ليا دكتوره ايمان، وغادي نمشي بالتويولات وبشويه عليا. غادي تلاحظوا بان وثقوا بيا الا قلت لكم بان هذا الامر اولا هادشي كلشي اللي قلت لكم عليه كينجح. الا ما قلتش 100% نقول 95% ديال الاطفال كيوليو ياكلوا تلقائيا، وهما اللي كيوليو كيطلبوا الاكل. خاصنا جوست واحد شويه ديال الصبر، خاصنا كيف ما قلت لكم جوست واحد شويه الصبر مع وليداتنا، اسمحوا لي. وخاصنا ناخذ اون ديستانس بيننا وبين الاطفال ديالنا، وما نكونوش الا بغيتي تقول بين قوسين الاعداء ديالهم في الاكل، وانما خاصنا نصاحبوهم ونمشيو معاهم غير بشويه. دونك لا يعطيكم الستر، تبعوا غير هادشي اللي قلت لكم، ان شاء الله ما يكون غير خير. السلام عليكم.